بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هنيئا لجميع المغاربة من طنجة للكويرة يعني على الفوز 3-0 على المنتخب الجزائري من تحت 17 سنة. والله إلا بردتوا لنا الغدايد ديالنا. Bravo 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 المنتخب المغربي، والله إلا بردتوا لنا الغدايد ديالنا. كلنا سينيغال، كلنا سينيغال، كلنا سينيغال. وسير السينيغال، شد السينيغال، شد يلاه، شد السينيغال. راه ما فيدكمش، ما عندكمش الركابي. راه قلنا لكم ما عندكم، ما تلحقوش المغاربه، ما عمركم تلحقوا المغاربه. المغاربه عمركم ما غتلحقوهم باش ما بغيتو، والو ما فيدكمش. لا دابا قولوا عاوتاني القجع، قولوا شي حاجه، قولوا التحكيم، قولوا القجع، قولوا القجع عاوتاني. القجع هو اللي كان كيرول الكره في وسط ال terrain. دابا قولوا القجع عاوتاني، ياك ما القجع عاوتاني هو السبب ديالكم عاوتاني. ها يا فاين صافي، بقات لكم على الهضره. فين ديك الحفل؟ واحتفلوا دابا، سيروا احتفلوا دابا، سيروا احتفلوا دابا. حنا غنحتفلوا دابا، غلبناكم 3-0. غنحتفلوا عاوتاني، عاود احتفال. ما كاين عاد الدق والسكات. يلا صافي. ايوا اش نقول لكم ايها الكراغيله، فيكم على الفم، فيكم على الفم. دابا اش غتقولوا عاوتاني؟ واش غتقولوا ما عندناش الركابي وتعتذروا وتعترفوا، ولا غتقولوا القجع؟ ها بغينا ديك القناه ديالكم عاود، بغيناكم تهضروا في ديك القناه، تكلموا في ديك القناه ديال ديك القناه الاخباريه ديال الشروق. غنشوفوا اش غتقول عاوتاني دابا. ها ربما غتقول القجاع، ولا حنا غنشوفوا البلاطو هالليله عاوتاني، البلاطو ديال البلاطو اللي فيه بن الشيخ، ولا نشوفوا بن الشيخ اش غيقول ثاني عاوتاني. عاود قولوا عاوتاني القجع، قولوا التحكيم، راه ما فيدكمش. المغاربه صعبين عليكم، عمركم ما توصلوا للمروك. مبروك على المغرب من طنجة للقويرة، مبروك علينا وألف مبروك، وتحياتي لجميع المغاربة، وتحياتي للقجع، حصل لكم الخلف عينيكم، ومازال إن شاء الله، مازال غنسلقوكم، نتلاقاو إن شاء الله. تحياتي.